قوانين الهجرة هي من أكثر القوانين تغييراً. شرطة الهجرة اللي هم يقبضون على الأشخاص ويخلوهم في السجن ويحولوهم للمحكمة ما راح يساعدوهم في القبض على هؤلاء الأشخاص. ملايين المهاجرين الغير شرعيين في أمريكا وصل عددهم تقريباً ل 12 مليون مهاجر غير شرعي، منهم اللي بيحاول يصوب أوضاعه، ومنهم ما زالوا بين قلق وحيرة على أوضاعهم، ومنهم ارتاح وريح حاله واختصر الشر وراح على بلاده. اليوم موضوعنا عن المخالفين في أمريكا، وهاي الحلقة عشان نلاقي للمخالفين حلول جذرية واقتراحات كثير قوية ممكن تساعدهم في المعيشة بأمريكا ويصبحوا مواطنين أمريكيين. خليكم معنا عشان نلتقي مع أحد أهم وأفضل المحامين العرب في المناطق العربية في شيكاغو. المحامي محمد إبراهيم، محامي الهجرة في شيكاغو وصاحب مكتب إبراهيم لو جلوبال، ماستر في القانون و License to Practice Law in Wisconsin, License to Practice Immigration all over the United States. يعني احنا بنشتغل في جميع الولايات، نشتغل في المحاكم الفيدرالية في أيضا الكثير من الولايات، في إلينوي، في ويسكونسن، في نيو مكسيكو، في ولايات أخرى. شو الفرق بين مكتب الهجرة الأشخاص العاديين اللي بيعبوا معاملات وبين محامي الهجرة؟ فرق كبير جدا جدا جدا. المحامي في عنده لايسنس اللي هي رخصة مزاولة المحاماة، دارس القانون المدني، دارس القانون الجنائي، دارس الكثير من الأشياء، فبالتالي لما يكون متخصص في الإميجريشن ومعه لايسنس بيعرف كيف يتجنب الأخطاء اللي يقع فيها الشخص، يعرف كيف يقدم استشارة قانونية للكلاينت، يعرف كيف يوصل النتيجة النهائية اللي يريدها الكلاينت. أما الشخص الثاني اللي هو غير محامي، فقط عنده مكتب، فقط يعبي أوراق، ما يتحمل المسؤولية ولا راح يتعاقبوا ولا راح يكونوا مسؤولين أمامك وأمام القانون في حال أنه خبطوا الكيس، خسارة سنوات وخسارة أموال كثيرة بدون أي فائدة. شو طبيعة ارتباط المحامي بدائرة الهجرة، وهل له صلاحيات معينة عن غيره بدائرة الهجرة؟ المحامي لما يقدم الكيس يقدم معها شيء اسمه appearance يوقع الزبون، يوقع يقول انه انا خولت هذا المحامي انه يتابع مع دائرة الهجرة بالنيابة عني في هذا الكيس، كيس الاميجريشن اللي انا مقدمها. الزبون ما راح يكون يتواصل معهم، لان التواصل مع دائرة الهجرة جدا معقد. الزبون فقط يتصل في المحامي عندي هذه المشكلة، والمحامي لما يكون مقدم الكيس بنفسه بيوم واحد أو يومين راح يحلوا هذه المشكلة. صلاحيات المحامي أنه يحضر معك المقابلة، ويكون فائدة المحامي في الدخول أنه أولاً يتأكد أنه جميع الإجراءات راح تكون بشكل قانوني، الأسئلة ما راح تكون خارج السياق، أنه الضابط من الممكن أن يسألك أسئلة ما المفروض يسألها، ولكن بوجود المحامي راح يقل هذا الشيء. إذا صار أي تعارض بين الأجوبة المحامي راح أيضاً يتدخل ويحل هذا التعارض ويفهم الضابط أنه ما في تعارض ولكن صار سوء فهم. الهجرة العشوائية، المشاكل اللي بتواجهها أو بتجيكم على المكاتب من قبل الناس من المخالفين. إذا شخص خالف عدى على الفيزا بعد أن ينتهي الإقامة اللي حددوها له بفترة معينة أقل من 6 أشهر، راح ينمنع من الدخول إلى الولايات المتحدة لمدة 3 سنوات. أكثر من 6 أشهر راح ينمنع من الدخول إلى الولايات المتحدة لمدة 10 سنوات. هل كمحامي لديك حلول جذرية للشخص المخالف في هذه البلد؟ كل شخص هو وقصته والظروف المحيطة به تفرض عليه، سواء كان ممكن أن يحصل على شيء أو ما ممكن يحصل على شيء. هنالك 4 طرق رئيسية المخالفين من الممكن عن خلالها يعدلوا حالاتهم يحصلوا على جرين كارد. هذا فيما يخص المخالفين فقط. الطريقة الأولى مثل ما الكل يعرفها والكل باحث فيها أنا متأكد، اللي هي عن طريق الزواج. والزواج أيضا يختلف، هل الزواج من شخص معه جنسية أمريكية أم شخص معه جرين كارد؟ كل وحدة فيها حالات مختلفة. الطريق الثاني هو اللجوء. عموما لازم يتقدم على اللجوء الأسالم خلال سنة من تاريخ دخولك لأمريكا. إذا عدت السنة 3 أشياء من الممكن أن نتفادى هذه شرط السنة، ولكن هذه الأشياء ليست سهلة. الخيار الثالث هو
فاوا اللي هي اختصار ل Violence Against Women Act. هذا قانون شرعه الكونغرس يساعد الأشخاص الذين تلقوا اضطهاد من قبل أزواجهم اللي عندهم جنسية وجرين كارد. على سبيل المثال شخص تزوج بنت مثلا معها جرين كارد أو جنسية، وهذه البنت بدأت تضطهد فيه سواء كلاما أو فعلا، ممكن تضربه، ممكن تسب عليه، ممكن تخليه خارج البيت، أشياء كثيرة. إذا حصل فعلا هذا الاضطهاد ممكن أن تقدم على الجرين كارد بدون أن يكون هذا الشخص معك ويوقع لك ويروح معك على المقابلة، لأنه الكونغرس يريد أنه يعوضك على هذه الأضرار النفسية والجسدية اللي حصلتك من قبل هؤلاء الأشخاص اللي هم مواطنين أمريكان أو أشخاص يحملون الجرين كارد. الخيار الرابع اللي هو شيء اسمه يو فيزا. يو فيزا هذا لضحايا الجرائم، اضطهاد منزلي إذا صار مثلا، تسليب مثلا إذا صار، ضرب إذا صار، الكثير من الجرائم. اليو فيزا أيضا شرعها الكونغرس لتشجيع الناس الذهاب إلى الشرطة والإبلاغ عن هذه الإساءات، لأنه كثير من الأشخاص في السابق كانوا يخافون يروحون للشرطة لأن ما عندهم أوراق، ما عندهم جرين كارد، يخافوا من الترحيل. كونغرس قالوا إذا بلغتوا على هذا وساعدتونا في مرحلة التحقيقات عن هذه الجريمة من الممكن جدا أن تحصلوا على الجرين كارد. طبعا هي فيها مراحل وتأخذ فترة، ولكن هذا أوبشن أيضا متاح للأشخاص المخالفين في أمريكا. هناك يعني حلول أخرى مثلا تي فيزا اللي هي الأشخاص اللي كانوا ضحايا للتهريب البشري، يعني إدخال أشخاص تهريبا داخل أمريكا. ما هي العقوبات اللي بتلتحق في الشخص المخالف في أمريكا؟ عقوبات مالية أولا ما موجود هذا الشيء، إذا خالف ما موجود عقوبات مالية. من الممكن أن يتحول إلى محكمة ترحيل، محكمة هجرة، راح ينظر في أوراق القاضي، وإذا ما في عنده أي حلول ممكن يقدم عليها كلجوء أو زواج أو أشياء من اللي ذكرناها، ممكن أن يصدر في حقه قرار ترحيل ويترحل ويستبعد من الولايات المتحدة، يذهب إلى وطنه الأصلي. إذا الشخص ترحل ورجع مرة ثانية عبر الحدود بدون تصريح، بدون موافقة، هذا تعتبر جريمة جنائية وممكن القانون الفيدرالي يعاقبك عليها بالسجن. هناك في ولايات لا ترحل المهاجرين الغير شرعيين أو المخالفين، Sanctuary cities. احنا لازم نعرف أنه قانون الهجرة هو خاص فقط بالحكومة الفيدرالية. الحكومات المحلية ما يحق لها أنه تصدر قوانين تتعلق بتعديل حالة الهجرة للأشخاص غير المواطنين. ولايات أو المدن اللي تعتبر ملاذ آمن، هذول ما راح يعطوك جرين كارد ولا راح يبقوك للأبد. يعني هذول فقط أنه ما راح يساعدوا آيس اللي هم خلينا نعتبرهم شرطة الهجرة، اللي هم يقبضون على الأشخاص ويخلوهم في السجن ويحولوهم للمحكمة. ما راح يساعدوهم في القبض على هؤلاء الأشخاص. على سبيل المثال آيوا، إنديانا، كاليفورنيا، تكساس. الشخص إذا تم القبض عليه في جريمة معينة، على الأغلب الشرطة راح تتصل بآيس حتى آيس يجي ياخذوه ويخلوه في سجنهم ويدخل في مراحل الترحيل. هذه الولايات مثل كاليفورنيا ما راح تعمل هذا الشيء، بعد أن تخلص عقوبتك راح تخرجك من السجن بدون أن تتعاون مع آيس. كيف المحامي بيقدر يحمي المخالفين؟ بعد أن يتم طرح الأسئلة الكثيرة وبحث الأمور القانونية، راح يعطي الكلاينت الخيارات الموجودة. بعد هذا المحامي راح يحرص كيف أنه يقدم أقوى قضية بحيث يعلي احتمالية القبول بشكل كبير جدا. تعبئة الضريبة بتفيد المخالف، وهل هو أصلا يستطيع تعبئة الضريبة؟ أولا، هل يستطيع تعبئة الضريبة؟ نعم. ليس من المفروض أن يكون عندك Social Security Number حتى تعبي ضريبة. ممكن يكون عندك ITIN Number تتصل بالIRS ويعطوك رقم حتى تعبي عليه الضريبة التاكس. هل تعبئة الضريبة مفيدة؟ طبعا أكيد. أنا أحرص دائما أعطي توصيات للكلاينت اللي عندي بأنه يعبوا على التاكس، حتى لما يقدموا على الإميجريشن ويشوفوا الإميجريشن أن أنتم معبي تاكس وما عندك مخالفات ثانية، عدم مخالفة الهجرة، راح تتسهل معاملتك بشكل كبير جدا. أيضا إذا تم تحويلك محكمة، هناك بعض الأشخاص من الممكن أن يحصلوا على شيء اسمه cancellation from removal، ولكن إذا تحولت محكمة ممكن جدا لبعض من الأشخاص أنه في نهاية اليوم راح تلغي المحكمة وراح يقول لك welcome to America ويعطوك جرين كارد. وأحد الأشياء اللي راح يسهل عليك هذا هو تعبئة الضريبة. في أولويات للترحيل؟ في عهد ترامب كان الجميع أولوية، أي واحد مخالف
بيجوا على البيت، ياخذوه من البيت يشيلوه ويخلوه بالسجن ويخلوه في المحكمة. في أشخاص راح يقولوا لا احنا ما اجونا آيس واحنا مخالفين. هذا الشيء صحيح. لحسن الحظ ما كان عندهم طاقة الكبيرة أنه تستوعب الجميع، فكانوا يعملوا ما بوسعهم حتى يرحلوا أكثر الأشخاص. بعد أن اجت حكومة بايدن عملت أولويات. الأولوية آيس هم الأشخاص يشكلوا تهديد لأمن الولايات المتحدة عن طريق الإرهاب مثلا، أو الأشخاص اللي ارتكبوا جرائم كبيرة في المجتمع وبقائهم غير صالح في المجتمع. هذول يعتبرون أولويات لآيس. الأشخاص الباقين الآن عندهم محكمة ومو أولوية لآيس. من الممكن جدا أنه ننهي محاكمهم، يستعيدوا حياتهم السابقة اللي كانوا يعيشوها قبل المحكمة. هل يحق للمخالف إصدار الرخصة واستئجار المنازل، يشتري ويبيع؟ هل هذا مخول له؟ رخصة السواقة في إلينوي يعطى رخصة سواقة، لا يمكن استخدامها كتعريف بهذا الشخص، فقط يسمح له أن يسوق في إلينوي بشكل قانوني من غير أن يحصل على مخالفات. وهذا شيء عظيم طبعا، شيء جميل جدا. ممكن أن تستخدم جواز سفرك الباسبورت كتعريف والرخصة أن تسوق بشكل قانوني. حالتك في الهجرة المفروض ما تأثر على البزنس. من الممكن أن تفتح شركة، قصدي أنه هذا الشيء غير ممنوع بالنسبة لهم. ممكن جدا أن تشتري بيت وتبيع البيت إذا حصلت في أرباحه وإذا كنت غير مرتاح فيه. طيب هل يستطيع عمل كل هاي الأمور عن طريق اسمه شخصيا ولا عن اسم طريق شخص ما قانوني في هذه البلد؟ طريق اسمه شخصيا، ولكن إذا طلب قرض في هذه الحالة من الممكن أنه يكون كلامي مختلف. إذا طلب قرض، كثير من المصارف ما تعطي قرض إلا أن يكون عندك جرين كارد أو فيزا نافذة. ولكن أيضا ممكن شركات أو مصارف ثانية ممكن جدا تعطي هذا الشخص بدون أن يكون عنده جرين كارد أو جنسية. ما في أي قانون يقول البيت لازم يكون باسم شخص غير مخالف. هذا الكلام غير صحيح وغير قانوني، لأنه إذا اعتبرنا الشخص غير مخالف لازم يكون قرار قاضي أنه هذا الشخص غير مخالف. هذا الشيء ما موجود. من الممكن الآن أن تروح في عندك كاش تشتري بيت وما يطلب من عندك أوراق الهجرة. من الممكن أن تروح أيضا تشتري سيارة وما يطلب من عندك أوراق الهجرة. لما تشتري السيارة يريدوا فقط من عندك الانشورنس، إثبات أنه أنت اشتريت السيارة ودرايفر لايسنس، واللي قلنا بإلينوي ممكن نطلع درايفر لايسنس. شو نصيحتك للمخالفين؟ لا يستنوا نهائيا، لا يستنوا بعد سنة، بعد شهر، بعد شهرين. يقرروا الآن أن يغيروا حياتهم، أن يغيروا مستقبلهم إلى الأفضل، أن يحصلوا على راحة البال. الآن اتخذ قرار وامشي في قرارك، لأنه قوانين الهجرة هي من أكثر القوانين تغييرا. كل ما تجي حكومة بتغير تغيير جذري في القوانين. الآن أنت في العصر الذهبي، هناك الكثير من التسهيلات. بعد سنتين راح تجي حكومة جديدة، راح تنفرض قوانين أكثر، من الممكن جدا أن تكون أصعب. لا تستنى، ابدأ الآن، اتخذ قرار واتصل بمحامي جيد واحصل على المعلومات المطلوبة وابدأ في القضية وعدل حالتك وحسن مستقبلك ومستقبل عائلتك. هذه أفضل هدية من الممكن أن تقدمها لنفسك ولعائلتك، تصلح أوراقك وتبقى في أمريكا بشكل قانوني. نشكر المحامي محمد إبراهيم على أجوبته على أسئلتنا المهمة واللي الناس كثير بحاجتها في هاي البلد، وخاصة المخالفين. لا تنسوا تكتبوا الآن أسئلتكم في التعليقات لنجاوب عليها يوم الأحد القادم، بكون 31/7/2022 الساعة تقريبا 1 مساء بتوقيت شيكاغو، الساعة 9 بتوقيت مكة المكرمة. فخليكم معنا دائما، ولا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. سلام.